شنو اللي صار ويا زينب بنت الديوانية حتى الكل ينتقدها والكل يوقف ضدها؟ ام بشيشين بالفترة الاخيرة صارت تلبس اشياء مخلة بالاداب، واللي جاي تسويه كله بالقصد وكله متقصده انه تسوي هاي الحركات على مود يظهر شيء من عندها. فعزيزتي زينب بنت الديوانية، عمرك ما استغليتي تعاطف العالم وياك، بكل مرة تصير لك حدث العالم تتعاطف وياك وتوقف وياك وتدافع عنك. ما اعرف شنو السبب تدافع عنك، بس اعتقد السبب يدور حول فقر حالك وفقر عائلتك. بس انت ما عرفتي شلون تستغلين تعاطف الناس ومحبتهم، لان كل مرة تسيئين لنفسك من خلال لبسك وتصرفاتك وبثوثك. واخر مرة من اشتكى عليك والدك تعاطفنا وياك ووقفنا وياك، وقبلها من اخذوك المحتوى الهابط ايضا تعاطفنا وياك وقلنا خطيه. بس السؤال الاهم، شو وقت راح تستغلين محبة الناس وتعاطفها الك ولعائلتك وتطلعين بمحتوى لطيف ومهذب، وقبل لا العالم تصير تكرهك وما تلقين احد يدافع عنك ولا احد يقلبك بالاساس؟ فهاي نصيحة من واحد محب، ونصيحة من متابعينا، ونصيحة من اللي يشاهدون كلهم، فلا تمشين وراء اللي دي يظهرن اجسادهن في سبيل المشاهدات وفي سبيل اللايكات. وبالتالي كتبوا لنا رايكم بالتعليقات وخلونا لايك ومتابعة.